Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. Ça fait très longtemps ما حطيتش la caméra هكا pour filmer. كنا عندي un petit souci de câble, donc là je vous ai pas posté de vidéo avant, mais voilà اليوم انا enfin حطيت la caméra pour vous faire une vidéo اللي je suis sûre غادي تعجبكم. Alors la vidéo اليوم c'est une vidéo اللي je sais que غادي تنفع بزاف منكم parce que c'est une vidéo اللي 100% معلوماتيه. C'est une vidéo اللي غادي تفيد، اللي غادي تكون عامره بالمعلومات، واللي لو سوجي ديالها هو لي زويل ناتوريل. دونك انا كما كتعرفوا جو سوي اون بيرسون اللي كتهلا بزاف في راسها، كنتهلا بزاف في شعري في ما بو كسوا بور لو فيزاج ولا لو كور اولا انا زعما نتهلا في راسي. جو سوي اون بيرسون كي تري كوكيت اي دوكو كما كتعرفوا انايا شعري جوتيليز فيه وكنت ديما كنقولها لكم سور انستغرام. دايوغ سي فو نو مو سويفي توجور با سور انستغرام ها هو دي صافي جوست لا. ديما كنقول لكم بلي كندير بزاف ديال لي بان دويل، ولكن ديما كنترجع السؤال ديال نهيله اش من زيوت كتستعملي، واش كتستعملي غير وحده، واش كديري خليط اكسيتيرا. الوغ داكشي علاش انا اليوم درت هاد لا فيديو خصيصا باش نوريكم كاع الزيوت، جميع الزيوت اللي انا كنستعمل فيها في شعري، اي اوسي كل وحده لاش كتليق، واش كنديرها الفروه اولا البلوس الاطراف ديال شعري ولا. هاد لا فيديو شي غتعجبكم. دونك دابا ان شاء الله الفيديو الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي عليه اللايك ديالكم وشاركوا القناه الا اول مره تروحوا لهاد الفيديو ديالي ومازال ما شاركتوش ليها. دونك فوالا دابا نخليكم دوزو لا فيديو. الوغ فهاد لا فيديو هادي غادي نوريكم بزاف ديال لي مارك كونفوندو، بزاف ديال الزيوت. عندي فريمون الراه حاطه حدايا. غادي نبداو مارك باغ مارك، داكوغ كوم سا سي ميو. الوغ اول مارك غادي نبداو بها في لا فيديو ونوريكم الزيوت ديالها هي لا مارك بلانتيل اولا بلانتيسونس. هذه بغيت نبدا بها باسكو دو ان سي اون مارك اللي متوفره للاثمنه ديالها فريمون هابطين بزاف اللي تقدروا تلقاوها بارتو. مرجان، كارفور، اسواق السلام، سي اون مارك اللي جو بونس كاملين كنعرفو، كاملين كنا شي نهار كنتقداو في مرجان زدنا نحضروا لو ستاند ديالهم ولقينا زيوت وهزينا شي وحده بور تيستي. سي اون مارك كون كوني اللي متوفره، داكشي علاش جي ديسيدي انني نبدا بها في هاد لا فيديو. الوغ دو شي بلانتيل او لا بلانتيسونس عندي 4 ديال الزيوت. عندي الويل دو كاد، زيت القطران، عندي ويل داي ديال الثومه، اسمحوا لي الا كتسمعوا الكلب عاوتاني مي عندي ما ندير لا في الزنقه ما عندي ما ندير. ويل دو سيزام اولا زيت الجنجلان، و بور فينير ويل دو ريسان اللي هي زيت الخروع. غادي نبدا بالزيت اللي كلشي كيعرف، اللي كلشي عنده في الدار، واللي هي زيت الخروع. الوغ بور الاثمنه انا ما عنديش الاثمنه صراحه حاليا. انا صراحه ما عرفتش على الاثمنه، ولكن فو بوفي توجور تمشيو لاباج ديالهم انستغرام اللي حطيتها لكم في صندوق الوصف اولا في مرجان راه كاين الاثمنه. هما صراحه ما غاليين، شي تورنو زونفيرون دو 20 حتى 30 درهم 38 درهم شي حاجه بحال هكا. المهم راهم ما غاليينش. زيت الخروع لا ستاتليك جو بونس كو هاد الزيت هادي ما كاين لاش نهضر عليها باسكو كاملين كنعرفوا الفوائد ديالها، ولكن جو مسوي دي ضروري خصني ندخلها في لا فيديو ونشرح للناس اللي ربما ما تعرفوش بزاف المعلومات عليها. الوغ زيت الخروع هي الزيت اللي انا كنستعمل باش نطول شعري. سي دوكو هي زيت اللي كطول، اللي كتكتف الشعر، اللي كتردو لامع بوكو بلو بريون، كتعطي واحد الفوليوم للشعر. بون الناس اللي عندهم لي شوفو بلا نصحكم انكم تستعملوا الويل دو ريسان. علاش؟ حيت كتعطي لو فوليوم و اوسي كتحارب لي بيليكول القشره وكتحارب السقوط تاع الشعر اولا لا شوت دو شوفو. الوغ انايا صراحه كندير دي بان دويل بليزيور فوا باغ سيمين، كندير وقت تقريبا 3 حتى ل 4 تاع لي بان دويل باغ سيمين باسكو من مورا الطانينو شعري ولا كيتزيت بزاف. دوكو كنضطر انني نغسلو شاك دو جور، كل يومين انني نغسلو. وفيك ما كنبغيش نغسلو غير هكاك، قبل ما نغسلو بواحد ساعتين 3 سوايع دي فوا كاع قبل بليله كندير ان بان دويل خليط الزيوت في الفروه ديال الراس ديالي وشعري باش حتى فاش نغسلو داك الشامبوا ما يضرش ليا شعري، و ميم طون نستافد نخلي شعري يستافد من شي حاجه قبل ما نغسلو. الا كنتو باغيين تستعملوا زيت الخروع باش طولوا شعركم، انا عندي لكم واحد النصيحه، هي انكم ديروا ان بان دويل سوا بخليط زيوت سوا غير بزيت الخروع 3 حتى ل 4 المرات في السيمانه. تماسيو مزيان الفروه ديال الراس ديالكم، فريمون تماسيوها مزيان. فو ليسي بوزي 1 اور 2 اور 3 اور. احسن حاجه هي توت لا نوي، ومن بعد تغسلوا شعركم وديروا هادشي بوندون 4 سيمين بوندون شهر. و كرويي موا كو من مورا الشهر غادي تشوفوا بلي فريمون شعركم باغ اكزومبل الا كان شعركم كيطوال بسنتيم واحد في الشهر غادي يولي طوال ما بين 2 حتى ل 4 سنتيمتر في شهر واحد.
Alors, et je tiens à préciser que vu que أنا كتعرفوني باللي je suis très transparente avec vous كنقول لكم اللي كاين les huiles ديال plantil او la plante essence ne sont pas des huiles pressées à froid. دونك حنا كاملين كنعرفوا باللي احسن الزيوت هما اللي كيكونوا بريسي ا فوا حيت كاع المنافع كيكونوا متركزه في الزيت. عند بلانت ايسانس فو كو لي زويل كيبيعوهم ان بو موان شير ما يقدروش يديروا ديك الطريقه ديال لا بريسيون ا فوا كيديروا اون بريسيون ا شو اللي كتحيد شويه المنافع ديال الزيت ولكن واخا هكا كيبقاو. دونك فوالا الا ما عندكمش لي مويان باش تشريو اون ويل بريسي ا فوا اللي كتكون متركزه في المنافع تقدروا تمشيو تاخذوا هادو تاع بلانتيل راه حتى هما راهم مزيانين ورخاص في الثمن. ودابا واحد الزيت اللي انا صراحه كنسمع عليها صراحه ما عمري تيستيت ومازالت الان جامي تيستيت باسكو كنخاف بزاف من الريحه هي زيت القطران. الوغ القطران كاملين كنسمعوا به كاع جدودنا جدودنا كانوا كيستعملوه. انا ماما تانا كانت كتستعملو ديما كنشمو ريحه القطران صراحه انا غير ريحته elle me dérange un peu. Je trouve que c'est une huile qui sent très très fort. ولكن je me suis dit كأنني خصني ضروري نوريها لكم في هذه الفيديو هذه حيت فريمون واحد الزيت اللي عندها بزاف ديال المنافع واللي تستحق بلاصه في هذه الفيديو هذه. الوغ l'huile de cad زيت القطران est une huile antioxydante كتحيد كاع داكشي اللي عندكم خايب في الفروه ديالكم كدير لكم واحد التنقيه شامله لو كوير شوفو لي ابيزونت اوسي. كاع الناس اللي كيحكوهم هكا الفروه ديال الراس ديالهم كيحسوا بهم ناشفه كيديروا لهم القشره اكسترا هذه هي الزيت اللي خاصكم تستعملوا حيت الي انتي اوكسيدانت اي ابيزونت. حتى الناس اللي عندهم البسوريازيس هذه الزيت اللي تليخ لكم بزاف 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 واللي تقدر تعاونكم في لوكا ديال لو بسوريازيس. زيت القطران خاصكم تعرفوا بلي ما كتستعمل جامي بوحدها. هذا واحد الغلط اللي كيدير بزاف منكم واللي كيقول بلي انا درت زيت القطران باش نحبس التساقط وعاد ما زادت ليا التساقط. زيت القطران هي الزيت اللي متركزه بزاف دونك خاصكم ضروري ديما تخلطوها مع دوطخ زويل. انا اللي ننصحكم هي الويل دو كوكو باسكو الويل دو كوكو غادي نرجع لها من بعد ولكن الويل دو كوكو سي اون ويل كي بوليفالونت اللي كدير كلشي كترطب كتحيد القشره كدير الي انتي اوكسيدانت سي اون ويل ا تو فير. وانا كنصحكم انكم تخلطوها يا اما بالويل دو كوكو يا اما بزيوت اخرين بحال لافوكا على حساب النوعيه تاع الشعر ديالكم واشنو بغيتو ان فيت كوم ايفي في الفروه ديال الراس ديالكم. دابا غادي ندوزو للزيت ديالي المفضله ماشي الويل دو كوكو باسكو فريمون الويل دو كوكو سي الويل كو جادور ولكن هي زيت لو فينوغريك واللي هو الحلبه. الوغ غتقولوا واه نهيلا كدير زيت الحلبه علاش كتلاقي اكسيتيرا. الوغ زيت الحلبه خاصكم تعرفوا باللي سي اون ويل اكسيلونت وعلى بزاف الناس اللي باغيين يقويو ويطولوا شعرهم. سي واحد الزيت اللي كدير تنقيه هي شامله للفروه ديال الراس اللي كتطول لكم شعركم واللي كتستيمولي ان فيت الحركه الدمويه في الفروه ديال الراس. لو سول انكونفينيون اللي نقدر نقول لكم في هذا الزيت هذه هي الريحه. ça sent vraiment mauvais ça sent vraiment الحلبه ولكن يبغى لا قراص نحل. la toute dernière huile que je vais vous présenter في la marque Plante Essence هي زيت الثومه. الوغ زيت الثومه صراحه جي اوتيليزي مره وحده دوبي كو جلي ريسو حيت ما قديتش على الريحه ولكن هي راه زيت اللي المنافع ديالها البنات لا يعلى عليها باسكو تيلمون سي اون ويل كي فا ايدي ا ستيمولي لا بوس ديالكم ا اريتي لا شوت دو شفو غادي تحرك ولا تسرع الدوره الدمويه هنايا غادي دير اون اكسيون ديتوكسيفيانت غادي تحيد لكم كاع لي بيليكول. فريمون سي اون ويل ا تو فير حتى هي بحال الفينوغريك بحال الويل دو كوكو اكسيتيرا غير هي بوكو بلوز انتونس اون فادير ولكن خصكم تصبروا على الريحه ديالها. انا الصراحه ما صبرتش واخا ما درتهاش بوحدها خلطتها مع زيوت اخرى وما قدرتش على الريحه ديالها مي بون سي فو بوفي نتوما جو فو لا كونساي ا 1000%. دابا غادي ندوزو لواحد لا مارك اللي جو فيان دو ديكوفرير ريسامون اللي هي لا مارك دينيز كوزميتيك. الوغ لا مارك دينيز كوزميتيك اي اون مارك كي ماروكين اللي كدير دي برودوي 100% ناتوريل اي بيو ومن لا غام ديال لي برودوي اللي كتقترح ان فيت على لا كليونتيل هو زيوت طبيعيه بريسيون ا فروا. Alors en Denis Cosmétique, je vais vous présenter toutes ces huiles, huile d'avocat, huile de nigel et huile de sésame. On va d'abord l'huile de sésame. Alors l'huile de sésame est une excellente huile pour la beauté et la croissance de vos cheveux. Ou de toutes les manières, زيت ديال الزنجلان راها vraiment معروفة pour les propriétés زوينين ديالها que ce soit pour الشعر او لا pour البشرة ولكن on va se concentrer plus على الشعر. زيت ديال السيزام غادي تمشي attaquer directement en fait le problème de chute de cheveux غادي تمشي نيشان المشكل ديال التساقط ديال الشعر
وغادي تحاول تعالجو en fortifiant le bulbe comme الجدر ديال الشعره le bulbe capillaire pour arrêter stopper la chute et favoriser التطوال ديال الشعر ديالكم favoriser la pousse des cheveux. Elle va aussi contribuer à l'hydratation de votre cuir chevelu. غادي تجي تغذيه وغادي تجي تهيدراتي باش دو ما يبقاش يطيح لينا شعرنا باش الدوره الدمويه تسرع و en même temps باش شعرنا ما يبقاش يدير لينا دي ديمونجيزون ما يبقاش تجينا القشره ايتو. ودابا نهضروا على لويل ديال لافوكا. لويل ديال لافوكا هي واحد الزيت اللي عاد تعرفت عليها ريسامون اللي صراحه ما عمري استعملت حتى لهاد كلكو سمان هادي اللي دازو. ان فيت استعملت دي بان دويل بوندون تو لو موا دو رمضان وتستيتهم مزيان واللي خلاني نجي ندير لكم هاد لا فيديو هادي ونعطيكم فريمون مون ريسونتي على هاد الزيوت هادي. دوكو جي ديزي l'huile d'avocat est une huile qui est riche en agent hydratant. agent je sais pas ce que c'est بالعربيه ولكن واحد الزيت اللي غادي تجي تغذي بزاف و elle va hydrater غادي ترطب لو كوير شوفلو ديالكم والشعر ديالكم حتى لا فيبر كابيلير حتى الصغر. هي واحد الزيت اللي لا تيكستور ديالها اولا لا كومبوزيسيون ديالها كتشبه بزاف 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 لويل دو كوكو. علاش؟ حيت كو سوا لويل دافوكا اولا لويل دو كوكو كيتمتصوا بسرعه كبيره فاش كتحطوها على شعركم. هاد الويل باش زوينه سيكو واخا كتمتص دغيا كتخلي ان جور دو فيلم بروتيكتور داير بالزغبه. وعرفتوا هذا علاش غادي يدير؟ غادي يليق لينا انها غتحمي لينا شعرنا من لي جي من اشعه الشمس. اي وي عندك هذا وعندك لو بور دو كاريتي اكسيلون فيلتر سولير بور لي شفو. جو نسافي با، انا ديما كنت كنسمع باللي الزيت الا درتوها في شعركم غادي يتحرق غادي تشوط غادي تقلى اون فادير مي نو. لويل دافوكا اي اون ويل اكسيلونت البنات pour les gens اللي عندهم لي شفو سيك اللي كيمشيو باغ اكزومبل للبحر بزاف اللي كيخرجوا بزاف اللي كيخدموا في الشمس اكسيتيرا واللي شعرهم كيتضرر بلي يو في استعملوا هادي اولا لو بور دو كاريتي اكسيلون فيلتر سولير بحال كديروا ان فيت ان ايكران سولير سور فو شفو. ودابا غادي ندوزو لويل دو نيجيل. الوغ لويل دو نيجيل كانت ليا الفرصه انني نتيستيها صافي 2 ans مي با سور مي شفو سور ما بو باسكو لويل دو نيجيل هي واحد الزيت اللي معروفه بزاف كونتر لاكني بور الناس اللي عندهم البشره دهنيه بزاف اكسيتيرا. سوف كو انايا كون جو لي تيستي مالوغوزمون سيتي ترو فور بور موا. انا كانت عندي لا بو تري تري غراس ديك الساعه مي هي نشفات ليا البشره ديالي لواحد الدرجه ولو كيخرجوا لي بحال دي بتي بوطون ديريتاسيون. دونك بحال هذيك الساعه تخاصمت مع لويل دو نيجيل ما عاودت قربت ليها حتى جي ريسو سو بتي فلاكون من عند دينيس كوزميتيك و جو لي تيستي وصراحه جو ليم دامور. هاد لويل انا نقول لكم علاش دابا. الوغ لويل دو نيجيل خصكم تعرفوا باللي هاد الزيت كتستعمل في لي كوزميتيك من عهد الفراعنه. Ce que je ne savais pas, c'était leur secret beauté pour les cheveux et la peau. Alors l'huile de nigel agit contre la chute de cheveux, elle stimule la croissance des cheveux. Elle peut être utilisée comme un soin capillaire fortifiant حيت كتجي هي تقوي الزغبه ديالكم وفحال تكتفها. elle peut être utilisée ضد الشعر اللي كيتزيت بزاف ديروا ليه هادي. الا كانت عندكم القشره ديروا هادي. contre les cheveux blancs ديروا هادي. لا خفتوا من لي cheveux blancs هادي elle ralentit en fait هي elle a un effet anti-âge où elle ralentit les cheveux blancs donc voilà. et bien sûr elle agit sur la santé du cuir chevelu en général. ودابا ستادينا مع دينيس كوزميتيك و جو vous présenter une marque اللي يلاه j'ai reçu il y a quelque temps que j'aime beaucoup اللي صيفطوا لي aussi des shampoings des trucs j'ai pu tester plein de produits اللي عندهم واللي هي la marque Macof. alors de chez Macof اول زيت غادي نوري لكم هي l'huile de coco et l'huile de coco c'est mon huile préférée. Vraiment c'est une huile que j'adore me tartiner partout. زيت اللي كندير في كلشي. علاش؟ باسكو فريمون علاش جو لادور باسكو ديجا المنافع ديالها واعرين اون بليس دو سا ريحتها حتى هي واعره دونك سي تري تري اغريابل. كنديرها في اللحم ديالي في مون كور بور ايدراتي كنديرها في وجهي بور ايدراتي كنديرها في شعري بور ايدراتي. وكانت عندي اوسي قرعه ديال زيت دو كوكو كبيره اللي جو كيزيني افيك فاش كنت في نيس. سي اون huile شنقول لكم qui fait tout, qui va hydrater votre cheveu, qui va le faire pousser, qui va lui donner de l'éclat, ديك لا بريانس اللي غادي تحبس التساقط ديال الشعر اللي غادي ان فيت ترد ديك لا سونتي ديك الا كان شعركم كيبان لكم بلي تيرن بلي ماشي هو هذاك ملي ما بقاش صحي هادي ان فيت كترد ليه الصحه ديالو. سي une huile qui est miraculeuse. je ne vais pas m'éterniser là dedans. c'est une huile اللي خاصها تكون عندكم. الا قلت لكم تختاروا ما بين لي زويل كاملين اللي وريتكم اليوم سي فريمون هادي l'huile de coco اللي خاصها ضروري تكون عندكم. وانايا دابا اليوم جو vous présente l'huile de coco de chez Macof. وعلاش بالضبط هادي باسكو عندي دوطخ في التيغوار ديالي j'en ai vraiment reçu plein. نقول لكم جو ات transparente avec vous. في وسط شهر رمضان
كاع لي مارك اللي كيديروا لي سوان ناتوريل que ce soit les huiles ou les trucs pour le visage ou là ils m'ont contacté pour m'envoyer des produits وانايا صراحه فاش كيبان لي le visuel de la marque il est bien, j'accepte de recevoir, je reçois les produits chez moi, je les teste. Mais شحال من واحد راه ما تعجبني je ne vous le montre jamais ou jamais غادي ندير la promotion ou là jamais je vais montrer quelque chose qui ne me plaît pas ou vraiment il a شي مرات بان لي بلي vraiment داكشي il est très décevant vraiment ما فيه ما يتشاف كندير un coup de gueule sur Instagram mais voilà. Donc la marque Mako c'est une marque اللي جايه من بلاتي منين من قلميم ما عقلتش. المهم سي ماركين ماروكان اللي كدير دي زويل 100% بيو بروميير بريسيون ا فروا 100% ناتوريل بدغير هي من الريحه كتعطيكم الخبار. انا لو سول بيتي تروك كو جوغي ايمي شانجي في هادي سي كو لويل دو كوكو ما تكونش في ان فلاكون هكا مي تكون في ان بو باسكو كيما كتشوفوا دابا ايلي سوليديفيي جو سوي توجور اوبليجي دو لا باسي ان بو سو دو لو شود. ما عمركم بعدا واحد الحاجه مزيانه تفكرتها جامي ديروا لويل دو كوكو في ميكرو اوند jamais les ondes تاع الميكرو-ondes كيقتلوا المنافع تاع الويل دو كوكو كتولي نوتر ما كيبقى فيها حتى شي منفعه بحال كيديروا غير زيت بور ميتر ان اليمون غرا وصافي ما كيبقاوش المنافع ديالها. الا بغيتو تذوبوها شويه تلقوا الماء سخون في الغوبيني وخشيوها اولا ديروها بان ماري. انا هكا كندير بور غاردي المنافع تاع الويل دو كوكو وكيما قلت لكم جوغي ايمي يكون في ان بتي بو سا اوري ايتي بوكو بلو فاسيل ا بريلفي مي بون توت لي مانيير الصيف ها هو جاي وديجا راه بدا كيسخن الصيف غادي تذوب ما غاديش تبقى هكا. ودابا لويل داموندوس اولا زيت اللوز الحلو. الوغ زيت اللوز الحلو سي لويل اللي كاملين كنعرفوا المغاربه عزيز عليهم بزاف هاد الزيت هادي. علاش؟ حيت واحد الزيت بعدا اللي كترطب البشره اللي كيتدار بزاف في الوجه واخا جايو دي ميساج كيقولوا لي كوم كا الي كوميدوجين كتنوض الحبوب مي صراحه انا جو نسي با ما كنستعملهاش لوجهي كنديرها في مون كور pour hydrater ou sur mes cheveux parce que حتى هي عامره elle est bourrée d'agents hydratants. هي exactement بحال l'huile de coco. Je vous la montre بلا ما نعاود نبقى نغيسيتي ليكم les bienfaits parce que c'est exactement la même chose que l'huile de coco et l'huile d'avocat ولكن je dois vous la montrer باش يكون عندكم لو شوا. الا ما لقيتوش l'huile de coco تاخذوا هذه, الا ما لقيتوش افوكا تاخذوا هذه, الا ما لقيتوش هذه تاخذوا واحده اخرى. Donc voilà, juste après غندير لكم un top 5 ديال les huiles que vous devez absolument avoir chez vous. Pour finir avec les huiles, une huile 100% marocaine اللي المغرب معروف بها وماشي زيت الزيتون. نو سي l'huile d'argan وزيت الزيتون حقا ما حدنا جبدناها. Ne l'utilisez jamais sur vos cheveux. هذيك زيت اللي كتكون عندنا في الكوزينه باسكو الي بوغي دسيل وفعاوت ما تغديش عليكم كتملحوا وكتنشفوا. ويل دارغون اشنا هي المنفعه؟ اكبر منفعه عندها على الشعر هي ان راهو كترطبو وكتردو بلو بريون كيلمي. Elle est idéale comme soin après shampoing. كي تخرجوا من الدوش ديروا فريمون اون توت بيتيت غوت ديروها هكا كسيروم هي كتشرب دغيا ما كيبقاش عندكم شعركم كيبان بلي مزيت. بيان سور ديروا منه غير شويه و ان فيت كتعطي واحد لو ريزولتا ترو بو للشعر. انا جو بونس راكم عرفتوها ما بقيتش كاع كنستعمل دي سيروم سيليكوني لمي شفو كندير دو لويل اولا كندير ان لي اللي ما فيهش كاع لي سيليكون. دونك فوالا كانوا فريمون هادو هما الزيوت اللي جو توني ا فو مونطري زيوت اللي انا كنستعمل او كوتيديان. دابا غادي نساليو بان برودوي اللي ماشي زيت هو مي سي ان تروك ناتوريل كو vous allez aimer j'en suis sûre واللي هو لو بير دو كاريتي. شنو كيقولوا ليه لو بير دو كاريتي بالعربيه؟ زيت الشيا اولا شنو هي زبده الشيا. Je pense que c'est زبدة الشيا. Je ne suis pas sûre. Shea butter. Et ouais, le beurre de karité normalement. Après si je me trompe, قولوا لي en commentaire. Mais أنا هذا j'utilise le beurre de karité de chez Denis Cosmetics اللي كيجي على هذا الشكل هذا. وعلاش كنستعمل هذا بزاف ديال درت واحد الغوصه شويه بيزار. كنستعمل هذا بالضبط ديال دينيس كوسميتيك. علاش؟ تو سامبلومون باسكو ريحته زوينه. لو بور دو كاريتي في لا باز ديالو ريحته شويه خانزه شويه ديزاغرياب ما زويناش ولكن هما يلون اروماتيزي بلا فلور دورانجي سكي جوست جينيال. فريمون ريحته سي ان بور بونور ديروه في شعركم فريمون. j'adore. Oui. Le beurre de karité c'est un beurre qui va venir hydrater vos cheveux. انا كنستعملو بزاف فاش كنكون غادي نمشي لا بلاج لا بيسين اكسترا كنديرو فوق شعري. ان ميم طون غادي يحميه ليا من تو سكي سيل ملحه كلور وشمش و ان ميم طون غيدير ليا ان سوان. دونك سي فريمون جينيال. دابا من الصيف راه بدا الناس بداو كيمشيو لا بيسين كيتبحروا. هذا خاصو يكون عندكم هذا
votre petit sac à plage ديروا هكا في شعركم غادي يحمي لكم من الشمس لو كلور والماء البحر. عرفتوا راه ديما فاش كنجيو ان فيت من لي فاكونس كنجيو بشعرنا مهلوك خاصنا ضروري نمشيو نقطعوا لي بوينت الشعر ديالنا ولا جاف اكسيتيرا. دابا فاش غادي توليو تستعملوا هذا غترجعوا من لي فاكونس شعركم احسن من كي كان قبل. دونك فوالا هذا سي واحد النصيحه اللي نقدر نعطيكم مع حلول لا سيزون دو ليتي او جو فو كونساي انورمون هذا بالضبط ديال ديني. جو سي كو كاينين بزاف ديال لي بور دو كاريتي ولكن فريمون هذا بالضبط البنات il est vraiment génial. Là je pense que j'ai des codes promo un peu partout pour être les marques cadeaux. Je vous les mettrai en barre d'infos si jamais vous voulez prendre une huile. C'est un beurre de karité اللي ماشي مرشوش فيه 100% naturel et aromatisé à la fleur d'oranger. Les cartes vraiment واحد الريحة divine. Donc voilà كانت هذه لا فيديو ديالنا. جيسبر تكون عجبتكم جيسبر نكون فدتكم و جيسبر ما تكونش جات طويله بزاف باسكو انا راه صافي 45 minutes que je filme. Je vais galérer au montage باش انني نريدويها لواحد 15-20 minutes. الا جات تقل راه جو سوي فريمون فورت. دونك فوالا جيسبر تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم وقولوا لي en commentaire اشنا هما لي زويل اللي تبغوني نتيستي اولا سي جامي vous avez testé une des huiles قولوا لي شنو هو الراي ديالكم. عليها je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو très prochainement في une nouvelle vidéo هنايا sur la chaîne. و راني je n'oublie pas je compte vous faire des recettes maison pour les cheveux. ما كتبتش نديروها في رمضان مي غنديروها ان شاء الله. Je vous le promets. Du coup voilà, je vous fais des énormes bisous. On se verra très prochainement, Inch'Allah, pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. Gros bisous. Bye.